القصيدة مو قلت لك أنا ما أكتب غير حدث، قصة. استرسل اللي يعجبك. شخص من الناصرية كان يداوم هنا ببغداد، كلية التربية، حبلة بنية. زين. خوش. بعد التخرج اجى بالناصرية يخطب البنية على سنة الله ورسوله، ما انطوه من بغداد. من بغداد. زين. ما انطوه اياه. مشى مرة ثانية ما انطوه اياه، الولد اقتنع انه الموضوع ماكو قسمة. بعد سنة طلع تعيينهم، اثنيناتهم مدرسين، هي ببغداد هو بالناصرية. مشت السنين، تزوجوا. هي تزوجت البنية ببغداد، هو تزوج بالناصرية، وصاروا عندهم أطفال. بس بعد واحد يتذكر الثاني، واحد يتذكر الثاني، يعني حبهم صح لكن الظروف منعتهم. فهذا كل ما يجي لبغداد يباوع على المدارس عسى وأن يشوفها، ما عنده لا رقم تليفون لا حساب لا كل شيء ما عنده، عسى وأن بالصدفة يشوفها، فيتعمد يقف يم المدارس كذا. المهم شلون على ريحتكم عشقنا ولا ياكلها، هو بالناصرية نفس الحال، فيجي لبغداد على مدة. لهناك هاي المرة المدرسة اللي ببغداد بعد سنوات، في يوم من الأيام اجى نقلها من مدرسة لمدرسة ثانية، مدرسة مختلطة. أول يوم طبت تعرف أسماء الطلاب، قوم الطالب شو اسمك ماما؟ قالها اسمه فلان، على اسمه بالناصرية. تدري الاسم مرات سوى عندك رجفة. طبعا. تعتني بيه، والله تعتني بيه، ما تقدر تلفظه بغير مكان بس هنا. قوم فلان، تقول للطلاب مثل دفتر فلان، خوش روح فلان للإدارة، جيب لي فلان حاجة كذا، هي بس تريد تلفظ اسمه. زين. رجعت للبيت ليلتها، يومها بالليل رجعت، عادلها الذكريات كلها هاي. فقعدت تكتب له، تقول له اللي يشبه اسمك قمت حاكي، اللي يشبه اسمك قمت حاكي، اللي يشبه اسمك قمت حاكي، حتى الفظ اسمك واستلذ بيه. من كثر ما تطرع لبالي سميت باسمك كل جهالي. الله. انت جريمة تصير غالي، الغالي من نجمع له نشريه، وبالصدق ما جمعتنا الايام. مشطت شعر قبل لا انام، بلكي صدق تجمعنا الاحلام. ظليت اخطب احلامي وابني، وما ايست منك بعدني، بنتك اريد اخطبها لابني. الله. ظليت اخطب احلامي وابني، وما ايست منك بعدني، بنتك اريد اخطبها لابني. ابن ابني وانت تصير من تالي جده، من ثوب افصل ثوب وجه المخده. الله. وصلت الرسالة لابو الناصرية. الله. قعد يكتب لها، يقولها يا راس خيط السالفة ندور عليك، يا راس خيط السالفة ندور عليك، يمتى ما نلقاك يفرج حالنا، فلل مشربك تعب يراد حيل. زين. هواي تعبانين للمومان. اي والله. صار 9 سنين ادور عن دوه، ومثل لو يتحاجبك قلب اللوه. الله. انت ذارت الصدق ميت عليك، الناس يخنقها الحبل وانا الهوى، وين الله ويسويك من عندنا بينا، وابنك لخاله يقول رجل امه وينه. الله. الله. صار 9 سنين ادور عن دوه، ومثل لو يتحاجبك قلب اللوى. الله سيد. انت ذارت الصدق ميت عليك، الناس يخنقها الحبل وانا الهوى، وين الله والصيرين من عندنا بينا، وابنك لخاله يقول رجل امه وينه، وفدوه سولف لي الصدق شخبار ديك، هم بعد هالمستحى والرجفه بيك، مثل واحد ينطرد من بيت ابوه، هذا حال اشتاق لك بس ما اجيك. الله. وليش من دون البشر مرتين اموت، ميت من فراقك وميت عليك، شد عصب ابوها وياي. زين. والغير فلها، وصب استكان الشاي بيد رجلها الحبيبه. الله. ماكو كلام.